ابدا، يعني يبقون على خشم النائب، يمكن يشتروه بمليار دولار. اغلى 219 و10 نائب. اي مو تجبر يا بس يعني المرأة. سامعه 219 و10 شلون؟ إيه، منين اجيب له العشر؟ خشم ما سامعه اي يعني 219 نائب وخشم. ما سامعه يقول لك ليش يعني تحشر خشمك؟ مستحيل. اي والله ليش تحشر خشمك؟ هاي الحشرة تشكل حكومة. حقيقة يعني. اي حقيقة. عندي مشكلة ويا الخشوم اللي الجمهور خشوم. اي حقيقة 219 وخشم او اذانات او رجل، اي يعني 10 نائب. اي مو تصير 220. هاي ما تمشي لا مو خشم النائب هذا، ما تمشي 219. اي والله ما تمشي لا مو خشم النائب هذا، فلذلك تحتاج 220 بعدين يلا توصل ل 165 بانتخاب رئاسة الوزراء. منو اللي يا بطل؟ يا خشم يقدر يشكل حكومة. اي والله. فتمشي الامور، فتمشي الامور 219 وخشم والله اذانات. اي والله يعني هو هذا القانون شو يسوي؟ مو 220 بالضبط. انا اشوف المنطق، منطقية الطرح هذا ممكن. لا هو منطقي بس لا حقيقة والله انا احكي صح باسلوب ساخر، بس حقيقة 219 ما يشكل حكومة ابدا، يعني يبقون على خشم النائب، يمكن يشتروه بمليار دولار. خلينا نختم.